يا قدس الله تشفع بنا لما رمت الخلاص، يا يعقوب عزمت على الشهادة محبة بالرب، قطعت مثل الكرمة فصرخت للجبين، مبارك أنت يا إله أبائنا. يا قدس الله تشفع بنا، يا لرهبة المنظر، شكل الجسم غدا مؤلما للناظر، لكن متى فقهنا صرخنا للمسيح الذي صلب قائلا، مبارك أنت يا إله أبائنا. المجد للآب والابن والروح القدس، يا يعقوب المغبوط، نحن ننحني شوقا لدى دمائك، ونطلب إليك أن تمنح الشفاء لنا نحن المرتلين، مبارك أنت يا إله أبائنا. الآن وكل آن وإلى دار الدائرين آمين. أيا أم الإله، من بالستر الإلهي تستر الجميع، سحابة قدسة ألا كوني شفيعا لدى ابنك بالصارخين، مبارك أنت يا إله أبائنا. يا قدس الله تشفع بنا، أيا يعقوب لديك الدير المحبوب، والجموع وشعب يتوب، خفف عنا نير الأحزان والمصائب. يا قدس الله تشفع بنا، أيا شهيد أنت الثبات الأكيد، والإيمان القويم السديد، فأنقذنا دوما من حيل المحارب. المجد للآب والابن والروح القدوس، غرسة فارس نحتمي بك كحارس، كيف ضائل الرب نمارس، وكل انشقاق مهدم نجانب. الآن وكل آن وإلى دار الدائرين آمين. اشفي الأنام من الأمراض الأدامة، يا والدة الشافي الأسقام، وامنحينا الصحة يا أم المواهب. يا قدس الله تشفع بنا، مريض أو مسافر أو من في المخاطر، غدوت لهم معاونا ينجد، وفي الجهاد غدوت مثالا يرشد. يا قدس الله تشفع بنا، في صف الشهداء صرت في العلاء، مبتهلا إلى الله أيا يعقوب، لكي ما ينجو عبيدك من كل الخطوب. المجد للآب والابن والروح القدوس، غدوت في الجنان حارس الإيمان، للشهداء محل كرامة، لذا تشفع من أجلنا بحرارة. الآن وكل آن وإلى دار الدائرين آمين. يا مريم النقية نفسي الشقية، نبديها من الخطايا الملتهبة، بقطرات مراحمك المنسكبة. عدسي يا نفسي نصاليطوس، مع كاريز سديد ثاوتوكوس، في نعيم كاريستون كيفانا موميطوس، كمي تيراتو ثاويمون، من ديميو تيراتون كروبين كان غصو تيران، ناسي غريتوس نصرافين، في نادي أفكورون ثاون لوان Theotokon, se megalinome, kenyan
الجنائز ومن هنا تعلم جهاد البسلاء. يا يعقوب ليس لنا استقرار تنهال علينا ضربات الشر الغدار، فاقصها عنا واحمينا وأمنا نحن المكرمين إياك بوقار. هلم يا إخوتي بسرور نعيد بشوق هذه الذكرى الملأ بالنور، ولنرفع مديحا ذائقا وتسبيحا لكي ننال نعمة الله لا منظور. ظهرت شريفا في الجهاد فاحفظ هذا الدير ومن فيه من راهبات، في سبيل الرب يجاهدن بحب لهن كن معينا للسير بثبات. هتف الي يا رب العلا لا تجزع فاني ساعينك في البلاء، فمهما فعلتم ولو جسمي قطعتم يغرسني المسيح في جنة السماء. اقبل ابتهالي يا يعقوب ولا تعرض عني انا الغارق في الذنوب، لكن رجائي اعظم من شقائي، فكن لي الشفيع على عرش المصلوب. يا كل الأجناس